وتحياتي لاختي مدام ارشيف والاخي لسان المظلوم الاخ رضوان. مدام ارشيف ولسان المظلوم اللي كان عندهم دور كبير في محاربة ظاهرة تاجر البشر، هذا المشهر بفقراء الوطن. هاد الناس بجوج، سواء الاخت مدام ارشيف او الاخ لسان المظلوم الاخ رضوان، فعلا ادلوا بالدلو الحسن في هذا المحتوى ديال ولاد الحرام. كيف جيتك؟ واسمع صاحبك القندوح الكبير، انت تما كتنمر، واسمع راسك كتشكر في لالاك، ودوزو دوزو. والله حتى نهبلكم. وحده كتكتب لهم مقوافي، ما حشمتيش، جالسة لي تما عند المتنمرين كتقول له اعاده النشر، وها اعاده النشر ها هي، يلا تفضلوا. القندوح الكبير، ايوا اسمع القندوح الصغير، سيدك كيف تشكر في لالاك، سير. وفضحوا لنا هذا النصاب وهذا الطلاب، خصوصا الاخت مدام ارشيف كانت من الاوائل، والارشيف ديالها هو باش خدمنا حنا كاملين، كذلك المتتبعين والمتتبعات اللي تبعوا هذا الموضوع. الغالبية العظمى بنات الرؤية ديالتها بناء على الفيديوهات او الارشيف ديال سير على الله. فتحياتي للاخت سير على الله، وكذلك تحياتي للاخ لسان المظلوم، الاخ ابرطال، الاخ محمد جوكر باك، الاخ خوك جوك، الاخ جومان حاليا، واي واحد، اي واحد من بعيد او قريب ساهم معنا، ولو بتعليق، ولو بنقطة كتبها في شي تعليق، ولو بانه غير المنكر، ولو بجملة. فتحياتي للجميع، وعلى راسهم اعود واكرر مدام ارشيف، وكذلك الاخ رضوان لسان المظلوم، ولا عزاء للحاقدين. درتي قناة، فدابا اطلع وقول لنا ما هو المحتوى ديال القناة. التاريخ ديالك كانت كلها كذوب، كلها كذوب. انت الاخ الجوك كذلك الحمار، الاخ الجوك ديالك والقندوح. ها انت ندوزك نتايا، شتي؟ يلا تفضل تفضلوا، هذا هو. غادي نقدموا لكم صوت وصوره. سير على الله راجل، غنربيكم. هو بعبوله، فهمتوه؟ تود الكلب. ودوزوا صاحبك، صاحبكم المعلم ديالكم اللي كينتقم منكم كاملين، هو هذا. شوف ولدي، شتيه؟ يلا سير. شتي قداش كت؟ شوف شتيني ولد الكلبة، شتيني، شفتيني، الله ينعل الكلبة تاع امك، شفتيني ولا ما شفتينيش؟ هذا هو صاحبكم القندوح اسبانيا. دوزوا باش كلشي يتعرف عليه، وغنزيد وغنزيدكم. يلا عندي الوقت. ولد الكلبة. من بعد غندوزك لاخر. راه خدام تتكتب دابا القندوح، وكتب كتب على راسك، والله حتى نربيكم. شتي ولد الكلبة؟ غادي راه ولد الكلبة عندي 22 عام، فبالله عليك ولد الحمار انت. ها هو صاحبكم، شوف بحال غزال اللي كتعد امك 22 عام، اش كنتي كدير؟ انا 22 عام رانا والد ولادي يا ولد الحماره، وانت الكلبة تاع امك في 22 عام شنو كنتي كدير؟ هو هذا صاحبكم، كيف جاكم غزال ياك؟ خدام تيكتب، تنمر عليا، زيد تنمر. القندوح الصغيور، ها المعلم ديالكم. طين على الكلبة تاع امك، سمعتي يا ولد الحماره؟ تلحقني انا الكلبة تاع امك، فاش غتلحقني؟ قول لي فاش غتلحقني دابا؟ فين عاد دابا دير وجهك؟ فين غديرو؟ غتدخل عينيك ولا ما تدخلهمش؟ شتي نقول لك واحد الحاجة، الا ما دخلتيش عينيك طلع قول لهم راه شدني وينكحني، وعدو الايور ديالو صغير باش نطلع نوريك الايور ديالي واش صغير ولا كبير تا هو. نعاودها لك مرة اخرى الا مازال. سمعوا تبارك الله الثقافة والتربية ولد الناس، الكلام ديال الزنقة شمكار. بعد يتكذب عاوتاني، طلع كذب عليهم كذبه اخرى، قول لهم راه المنافقون شدني ويطعزني.